ومبروك على المنتخب المغربي اللي فرحنا البارح، قل من 23 عام اللي دا كاس افريقيا اللي تقامت في المغرب. وصراحة سعدات الجيل المغربي اللي حل عويناته في هذه المنتخبات الوطنية وجميع الرياضات اللي شديناه ولينا كنطنطنوه ما شاء الله. اما غير سنوات هذه ديما كنضربوا الحساب ومقلقين، حتى النكسه بالنسبة لنا ولات عادية. بغيت نناقش معكم واحد الموضوع فيه بزاف ديال اش تما، موضوع ديال الشوالي المعلق التونسي اللي علق البارح على المقابلة ديال مصر ضد المنتخب المغربي. تحيز بزاف لمصر وبين على الكره ديالو للمغرب. غير باش نعطيكم واحد ال message مهم، كفى من عقدة الأجنبي، والمغربي خاصو يهز بالمغربي. والمعلق البارح تونسي وعلى بونت ما يقول منتخبنا المصري. اللهم كثر حسادنا. والمغاربة فيقوا، راه الاغلبية ما كيحملوناش وحنا فينا هذيك الظرافه الزايدة. مرحبا بكم، دير هكا بعدا مع خوتك المغاربة وعاد نشوفوا البراني من بعد. وهادشي اللي تنقول ماشي دراما، هذه حقيقة. خويا المغربي فايق، اختي المغربية فايقي. نعطيك مثال، حتى تراثنا كنا ناعسين عليه ودابا عاد نبكيو كولا مكا. حتى وزارة الثقافة اللي اولين عليها ناعسين. محمد مهدي بن سعيد توقط ولا الشعبية ديالك كتولي بحال ديال اخنوش.